انا شوف، انا y compris انايا un actionnaire اللي ما يجيش وما يرميش يدو في الجيب، اني نقول لك هكذا direct يا اخي، يا اخي راكو صحابي، روحوا اخطيو JSK، اجبدوا روحكم، حشموا على رواحتكم واخطيو JSK. La JSK soit des actionnaires capables اللي ils mettent les mains dans la poche ويعاونوا des actionnaires كيما هادوما. والله العلي العظيم غير JSK راه يتسلهم، انت تحط لي زوج دورو وعندك ال billet و les voyages. واللي قادر يعاون ال club هدايا ولا يشد بلاصتي، انا ما ندير cadenas، ما ندير huissier justice، انا منا درك je suis capable نروح pourvu que تجي une personne اللي تعاون هاد ال club هدايا وتواسي هاد ال club، ما كاش كاع مشكل.